مع الشاعر ناصر مرسال والشاعر سعود الهطلاني، الشاعر تركي 2000 والشاعر شاهر العنزي. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 هاي. بالكويت اليوم جابتنا المعزة والمودة، يا هلا يا مرحبا ومنظم الشعار شفي. اصبروا ثم اصبروا باقي لكم علم نعده، كان شفنا عندكم يا اصحابنا شيء يشافي. كان شفنا عندكم يا اصحابي شيء يشافي. ناصر المرسال متغيب عن الميدان مده، هالبقى يا ابو وليد ويا عسى الدعوى عوافي. بنيت البيت يا مال الغنيمة لا تهده، الدعاوي والأمور ميسرة والستر ضافي. ناصر المرسال نجم لا ضارب له ضلع هده، يوم جيت حمولكم بظهوركم ما هي خفافي. يوم جيت حمولكم بظهوركم ما هي خفافي. أنت يا تركي لو تعرف البحر جزره ومده، كان ما تقف على سيفه تقول الجو صافي. كان ما تقف على سيفه تقول الجو صافي. أنت يا تركي لو تعرف البحر جزره ومده. ضاع عمرك وانت راسك منسدح فوق المخ. حتى ثرك اللي يخبرونه غادت فيها السوافي. الطريق اللي قسم بحر الكويت وبحر جدة، خط طف الكشف بن لادن وسواها الخرافي. أنت حاشي لا تحكك لك بهرش ما أنت قدها، أنت بالبكرة تطيح مشكلة وأنت متعافي. الو. تاجر التجار خرب نيته كثر المكده، وانت ما انت عيد بمربح ولا صقر النصافي. الفرص بالعمر مرة والعمر ما حد يردها، ما نيم جامل كتال الوقت صار بك اختلافي. ما نيم جامل كتال الوقت صار بك اختلافي. الفرص بالعمر مرة والعمر ما حد يردها، كد راسك كل ما حصلت لك مشط يكده، النوايا طيبة وقلوبنا بيض النظافي. أي أنت هرجك هرجي حاسد والحاسد ملعون جدها، ولع النور الأمامي ولع النور الخلافي. ولع النور الأمامي ولع النور الخلافي. أنت هرجك حاسد والحاسد ملعون جدها، ولع النور لا تحد اللي كتب يكتب لكم ضمه ويشدها، أدخلوكم ساحات الميدان فالشوط الأضافي. أدخلوكم ساحات الميدان فالشوط الأضافي. جربوك القوم لكن ما لقوا فيك المسده، تحسب انك مشعل نورك لكن النور طافي. صاب مالك عنه صده، مثل ما قال المثل وافي وجاك المد وافي. ما نفخ بطن ابن وايل غير تمر المستجده، ما يربون وافي مهما كان يا الاصحاب وافي.